هذا آخر مقطع في الكورس، وقد يكون أهم مقطع. إذا أنت خلصت كل الكورس ووصلت لهنا، فالصراحة أنا أشكرك، لأنك يعني اللي سويت الشيء ترى مو طبيعي أبدا. غالبية الناس ترى تشوف أول حلقة وتسحب، فإنك وصلت لهنا أنت قاعد توري نفسك أن أنت قدها. فأشكرك الصراحة أنك صملت واستحملتني. أوكي، الآن إيش باقي نسوي؟ خلصنا الكورس، أوكي إيش فيه؟ وهذا هو موضوع الحلقة هذه. ترى حتى وأنت خلصت هذا الكورس أنت باقي لازم تظل تتعلم، لازم تشوف كورسات ثانية، تشوف مصادر ثانية وتطور من نفسك. وهذا اللي بنسويه الآن. أول حاجة ضروري تدخل سيرفر ديسكورد طورني وتشارك عملك فيه، لأني الصراحة شخصيا جدا مهتم، أبي أشوف إيش سويتم بالكورس. رابط السيرفر وحسابات طورني في الديسكريبشن. ثانيا، عشان تكملوا تعليمكم جبت شوي قنوات عربية مختصة في تصميم 3D اللي نوعا ما تدخل في تطوير الألعاب. أنا طبعا لو تلاحظوا في كل ذا الكورس مهتم فقط بتطوير الألعاب. أول قناة هي قناة أحمد حردان. هذا الشخص الصراحة أثق بشرحه، لأن أنا شفت قناته وكذا نوعا ما اختصاص قناته حق صناعة الأسيتس وليس شخصيات وكذا، فراح تستفيدوا مرة. والقناة الثانية هي قناة منير الزكي، واللي ممكن ما يكون فيها شروحات بشكل مباشر، ولكن فيها مقابلات كثير مع مصممين في مجال الألعاب، وحتى هو نفسه مصمم في مجال الألعاب، يصنع أسيتس وتقريبا شخصيات نحت وأشياء زي كذا، ويستخدم سبستنس ديزاينر وهذه البرامج، واللي مرة بتستفيدوا منه. وأخيرا قناة الريشة احتمال جدا كبير راح تتعلموا منها بشكل جدا جميل. طبعا أنا قاعد أقول احتمال لأن أعترف أنا ما شفت قناتها أبدا، يعني دخلت وشفت التعليقات إيجابية تقريبا كلها، بس ما شفت الشرح نفسه. ولكن راح نمشي على التعليقات، وأتوقع أنكم راح تستفيدوا من قناتها. أتمنى أنكم استفدتم من الكورس وما كان ضياع للوقت. إذا كنت فاضي تقدر تنزل تحت الديسكريبشن وتشوف قناتي الشخصية اللي نزل فيها تطوير ألعاب وتصميم 3D. المقاطع اللي في قناتي ما أعتبرها مرة شروحات، هي أقرب للترفيهية يعني. وبس هنا وصلنا إلى نهاية الكورس، وشكرا، مع السلامة.